أكسر ذا ساونا في يديس في فوسا في الظلماض إني لا قيلل أذا تزيهوا ثورغت نيري غمان ستيرا قيثران يورانا في يريد قيفران أزرت مازيغتي في نغس تزارت ثيفينا غبوزال أسواس وريد دي ديماس ذاك فور ذي تجداد وذا زايض تسافوكت وين يوفاني مانيس سين الوقت يتسازل ويتسوطى فارغ وفانا ذي السنقس ذي حبس تيكلي أذي بدخاس يبواس وين يروانا كسردو الساون المرثايا لاس قوان تدفلاس تلوفا ومولي زميرارا ثاذ فيرثا أغرم باسو تيدي حلالة وسي السودارا ذا مذكر ذا مضارك الأضار ولي جارا الغرصة ما كل وقت وريث الدارا وريد تيخيرارا يكرس أخدام باس دا خدام نيالاس ثوافي تيوفارا أسيوغالاس دي مالاس دا قور دا سواس أرقناس وسان ولي شفارا يغالو لي حسفارا من الماكني ثورا إلي ندي يضلي زقلي الساقي ثورا كان نغم المي أسنا فرد قال لا ريميرن لا زكا عرقافل لا روافل والسنة مزون ذي يون يمير إمار ما تشوفو سيسي ثلاث كدني غليس أسي تساكي تسيوايض ذا السيرم ذا مابار ويسن سريس اللي كيبوا فريد النظن يفغر ثفاث ويحصل يقيم ذيني تشتر داخل أنفاس ثورة يباس ديالي وساف ثالثة تسيرني عندك نين لا ثورة ميغلي دو سميضة في يونبريد ذا مرضيل أكين كان عدا دور ثايا فلاس ثورة فغندي جقيون يضاد ديال ثمات مساوالن تفرفيرن تشوتشيون دلاوان نسن ميغنان يسقارن أنزقوم بوين يزدغ أين شغفني مزدغ تمازير ثمورتي مازيرن ثوذرت باكال تسيني جنوان أمك ثلاثي جناوث إما نفغاكو مضان شرقي للذوامان أنوالي وانزر مكدرن ثمورة أمكرسن تقواتا يقرا غلان 4 وسان فورا رفضان قرم نزقن ثدون سين وافي خدام وافي مدرن نقال غاس يلعم ييون من مسلايد من ندكرا فلاس داطاس ذغو في غد ذروس كرا ذيني خوص ما تكسد سكرا وستجي ضرا أوي ثكني لن غنفاس أنوادر فدغا واسرسا لهانا كتسلاسناك إزرفاني خداما زوارن راقورانا في زرفاني مدرن إن ثديوث نسن نغيال وذاشي ثي شوفن لا ديموكراسي لا جوستيس ايكونوميك رومبار كونت لانجوستيس ليكسبلواتاسيون الساقر على نسوثر كنا نسقم من وساني خداما مي قرزو مذنا ذ قرزنو الذي مدرن النظام ثالوث ماشي باسات ماشي قيضلي نزيكني مدو كني غنمدن يثراسن ورتماشاني زرفانا نسن هيا قيزران تاكم مدن ورتماشان ورتروحو تيديو خدام ذابو مولاش رفدي فاسنا فاسراس النظام قنيتاري ينوان جورني مونديال دو لا جوستيس سوسيال ذا سيدي فان من الميكال ماشي خلايا ماشي شحالايا وكسكواس 2009 يثمري لي ثاير على نتا في ثوذرتي سقمن يولمن ثوذرت بومذان أمذان بواسا ماشي دوين نزيكني ماشي دوين كيليندي يا الواسم كان الخدمة يسيول من يسيلاقن إيجلي لنا ذفاك نظر ونغر ومدارس نذ داري نذ زدغن تمورثاتني رفذن تمورثنسن ذايلانسن إني تكتي ماشي تماين وتلقرنايا ثورة فلاس ذي خدام من لوزينا تيدي سوفغني تيسوثرن مشاريك رازن كيكران بورثان دمكساون قلماثن ويسنا يغر هاتي يمكن ميغران شطح نخي لا ماضي فرنسا الفغينسن ثمرة فلاسن ولا نمكتيدرن يقدودن النظام ثيكوالي مذان وتسليكنا لا تفيتي داري مدرن تزيغوا يمدرن كيلل تسودرثن داوامان جورني انترناسيونال دو لا بالين إلي ماميفير ماران ذا حوثي وزيزاو مقرن تيديرن كوامان صمضن لا بالين باسا قيض اللي خاسين ذا مدرك مقرن يجري مدرن ولا شوني تيغلبن وذي تيوارن نيرن أغلين فلاسي سقادن سوسن لير أو داشا زنزن ذي ساكسو مزي تيغسان ذوي النظام
وكسكواس ب1982 دوكلنت كرا n تمورا نساياكي وزاف فلاسن حبسن صيادا نسنت ووتشي دروس ماضي دي قيمن ديك السنت صيثي سلمان نظن ثاني تشور يلل ويرنس تاويل سواي مناديين دي مسلم ونجيل اللي كسعنا زرف تقرضن ويرنا لان وذيوغن ولا ذايا أغلين ديون واسك ذو مدرون سعر ذاكي غارنا إلا كان يتفركا ثلمست مثولا مالو ذلازي جورني مونديال دو بونغولا ثورا خاصين دموشا يتوسن ياك كميديفان وطن الكورن قال فلاسي تيدار سبب ناست إنجيرو رينجيرا دروس ماضي ديقي من ديس ثورا ثانتون تكرا يسلكي السيلال ذي زرمان أشو ديرنا نديس تصدد انت فوق سوميس دوغليميس ديس الماكلة ديس الدواء ديس سوفر تيت ولاش تيرش تور نسعى كرفة كرا دي نسعى الفايدة ولاش ونسر وثنير ذن يومي سارة ثفاثي وثنا صناث ثين تيلاس ثين بواس أقور قيطج وأقور تزيري ثيكوا الهضر ناقيم يالا قدود ستموغليس ذويني فغن فلاس تزات مغيثوغ ثيما سيم تجوجي تامور تيروان تمسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازيرت كرزني مزورة ستوارسا ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث ثمن سيوين تيكوال سنقصص كان على شتو حيلا ميوزيكني نزول لك مقران فلاون تيكوال هضرنا قيم سوق ثوال وراك ديسلن امشي كنا كثورا انسيا تنفدو انسيا اندارت تنفك وراك ديف كان اخفيس اثن ثورا شحال نتنادي تروزو قروي نغا مشاكني ثورا فلان غي ثرست مازيغ ثاقي نغا فانوا أوار رزنا قروي يسواري نادين هكا كرا دين يسعى زوارا يسعى قرا يسعى الماست يسعى إيديسان هاتسيدين مذوكاني هي لقم زوارو هاتاني هي غزولاك ذا مقران في الله ونامك تسيريم دقسن ونكون يغوالا شويكون أزولي مغناسن بيسك مازال هي وني لقاذيوث أرث مازيغث ثمازير ثاقيم تقبايجيت تزواويت انظر امشي سقرن امزورا كرادين يقن اري مزورا اين غد جان امزورا اكن خطيم ثورا يانو خاصني نبض ساندر ناوض سولم ثورا الانترنت لا نانو تكنولوجي
لا موندياليزاسيون لو نوفيل اوردر مونديال زرمي يبدا نغزري مرة يونا كيني اسميت فوق لا دوزيام غير مونديال ذفيرس لا غير فرواد ممكن تديني استقبايجيت يعني ساج مضان تدافض خاصك نسي با اون تراديكسيون انتغرال ليترال روح ثورة تراذ كوني قال الكيرا اواجا كي تراذ وين راه غديني ننسي ديكا يطرد دايور يسعى امياي لو فيرب دائما ما ولا امياي كان ولا الصح جامي غاديني لو فيرب سرميت او كومونسمون ايتي لو فيرب فيربال داير تيكون لي قرد اوال اتان ثوران داس روح سمازيغث صروح نعطي لي ديكسيونير دو فيرسيون بيسك ماشي يمكن يتواخذ من لو كاتوغال اين خدمنا يروميين دي صارغيني لي ديكسيوني خدمن 2 يمكن كان نوع الارتزوار اين كون ساعه كودي تسنادين ثورا يرنو ثان كرا ديني لا لاكاديمي تيسداويين انا ذي عندي لا يا شحال بريتي دنقار ان را دو بيبليوتيك ان را دو لابوراتوار نغا تسفغض لكن كاين يوم داك ولا شحال بريد لكو كيفاذو سكو كيفاذو هازلو كذا مقران في اللون عند تقول ثمازيات لو كانت على الصح روح عروذة روح عرثدات روح عرثنيري إيلوضع هو جا شحال هي كيف غاتي ديني اللوضع جوضع كوني سام كان يسنيس جوضان سيد الناس خاصهم تسيد رامي صارش سيد الناس شي بغا اديني سلغا شحال فريد سورتو ويلا ميتيو واخدي فكنا مكادينيض لو بلوريال اواجا كيديغن السكوت موقر ثورة لو بلوريال قرنا السكوت اي بورتون كوني مادن قريوني السكوت اواج جا فدي سفوت جوغن السكوت صدير عداهم تيجاس مش حاجة دينيض لو بلوريال نقرس الطاقة نقرس اين دين يا نزرة كنا يكشم إلا جيوغرافي لينغويستيك خير لي مسراين ذاكين تنادي ثورة ما تشاك ديناميكي سنقارن كوني إني ديكيتش كونوي أفاقي هاتن كوني ساعة ميكرو يتنوف كاغواج مي ثورة الكوات سوغاج أصل الانترنت خاص لي ريزو سوسيو وزرام كي سنقي بورتو ماتشي كان لو سوسيال إقلان ديسن كاس قرا ثورة ريزو سوسيال ديس لا بوليتيك ديس لا سيونس ديس يثازواني قرنسن لي ميديا التيرناتيف وما ولا كي ماس ميديا تلفزيون راديو جامد ويجي لي ماس بوبولار اندازا ما تحزض مدن بار كونتر ما تفتورا اغميس اجرنان اغميس امس جرنان ما ولا كي اغميس يغوس لو رابور لوجيك غير ووال ذا المعنينس ذا يجي نتسنادين لكن ما كنقلا الى شيرورجي لينغويستيك يوني كناس داف الطانيس الا قد تفرصد لكن لوبيراسيون شيرورجيكال ما كتدني استقبايليت ذا فرث اتفرث ديون نغدا الشلح اتشلحظ اثيثورا ثمازيغ اتسان دون لي ديتاي تاكي لا ديفيرونس غير ان جينيراليست كما دي يوم ثلاثة سلمات نغ طبيب جينيراليست يديفك لوردونونس ستيت نتيجة شحال ذا فريد بار كونتر يولي وكنا ديالي ان سبيسياليست تاكيد نقار ثورا يجاق يفاسنيك دي ظرنيك اذنتون ذو وكال انو ديغن لو سانغوليي قرنا ساسوف مو قلت ثورا اسوفاكا ولا كي اسوف تاكيد يانو سي اون ميثود تري سامبل لو كان اتسيكل كان فايكي سنقارن ديلات امزوري قرات داش حدا فريد يمزوري غدي يقارن اما كان سي ان ترافاي دون لورجونس ثمن وقت تابي واش غدي تلحم ام ثورا نخدم ساق لا لكن الناد امي ظلي ميدني لو روبو ولم لا نازا مثلا يجدود النظام لحقنا عندها زدغن لي بلانيت النظام ام كادين لا بلانيت
ستمازيغ غادي يثران كيس نقار زيك يثران كنت ولد كيني ياك تزرم دا شوثن اميتيج لونيفير مولتيفير لي غالاكسي اثن ثورا شو نتنادي تمازيغ تاكي نبغى سنرنو اتنر سي لونغ سافونت مولود مامي ولا ادريس نينس ادريس ادرياس ادريس ادلاس culture savante et culture vécue. أين تيديرو مذان يكتاكيد القراية يتشوفغا الدار نوض الحاجة يتمازيغ تاكينا أو ندفكي كرا أين دنرف ذاك موال أم قران نت قبايليت أما ولا مقران تمازيغت تمسلاي تمازيغت فاكي وندنيغ أطاشي فو سانتور تيغوضين ثاغوات يغوضن يغوادن أغواد ذاكال ثاغوات بويليم ذاكوس لا سانتور أكاكي هنا يستيكوال ماد نرفد أوال أشو كان ذاكي نحواج تس لا ميثودولوجي وين كاينين داكور ثارو مثلا غرانسي مولاني ما تصغركم لونغ إترونجير مين كوي تقبايلي ثاكي عندها تسناف تمازيغ ثاكي تقبايلي ثازواويث زقلي يتمسلي هاك ديونهم دا كل نشرشال يخدم لينا سي ان رياليزاتور ياك نكون يزرم ذا راديو نتمازيغث نلغى ارثورو تبعنا راه داير كاسوير يرويد يكاثن ذا راديو ايوا كنا نخدم الواحد ويدي سنه تمازيغث اي بورتون ثورا شحال ويدي قارني في قايت قارن يترقيا قارن دينا ما يديك الشمس لا شحال هيك كنتي ترقيني تاسو صغير تختارين تاس داويت نفقايت نتمازيغ ندقا تمازيغ ولي تيزي صغير لا ويدي غران كي الوقت كي دي مزافيين ثلان مام ولا غيوث نجيجل تكشمدو السينا راك تعرفت تغرى السن يعني ما دير تغريض ما من كل قبايلنا انا ديفايون كان رجال زي ذو حروها رانا نديرو حال الصحراء دينا دير فذ ثمسلايث تكل ثمسلايث في حال ما تغريض قالنا سانسيجو لينغويستيك ان بان لينغويستيك اتكشم الضكيزو ام يذنا يغريفنا غيمينيين يروح نزيكنا فرنسا سناك ثاروميث حالا ميث زرام باللي خليت ديوانو سينا ثاروميث زرا ما يغرنو زري مالا يمينيين نغيت سيدين خاطر دينا دي غنتعايشين كان بغا راسن اون كوميونيتي خدمني لوزين خدمن قليل لا ويدي غران لي كول ديو سوار مي خليت ديوغال نديرن مثلا مدهن ون خاطر تيدين كان بغا راسن وهدرنا راه تيمسلاين نظن يقيم ويد سورتو ودي يخدمني الالمينات الوقت نيم يمزوا روح نخدمني الالمينات ابري كشمن دي لو تيكستيل كشمن دي لاندستري اوتوموبيل كان خاطي اشو الخدمي اللي ندينا شو كذا يجي ايمينيين منو يمزوره موبيليزاسيون pour la deuxième guerre mondiale بوينتن سي دو لا شير اكانو ذاكي ثورة ذا ما ولا مقران ياك مقارد تدول تاكي نقال نخدم التليفون ثوري ميديفان ولا لاكي جديد لو ميديا التيرناتيف قالنا سنتدير لي نوفيل تكنولوجي دو لانفورماسيون اي لا كومونيكاسيون ثاكي وندقر دين ريزو سوسيال ما كان خير دين يخص ديس ديني ذا خير الانترنت هي الانترنت نغ الويب وورلد وايد ويب نقرص داير تزوراني ازتا تيسيست puisqu'il y a un Mozta, c'est un réseau, un travail. Le réseautage m'a travaillé comme une toile d'araignée, un mostaticiste. D'ailleurs, même أولاقي الحا أولاقي أزتا أنمثي أولاقي ثيمتي شحال دابا تيدنقار يكون ما تيقبلوا مزوغ زايا فوق موش ثيمتي أشكون ما ديني ثيمتي أنمثي تكتشمد الموت إمي ديني يظلم إمي نروح الغردايا pour faire un peu de géographie linguistique أميدول ني غاون تافيلات نقل قرنا غد سينوازيس ذي الواحة استعرفت فينالمون ذي سميسي دوالي استافيلات تسعة سوفلا زقد سوفلا شكرا لالتني لو جينيرالمون ونسن ثمازيغ في زورانو مسلاي ليتيمولوجي لو جينيرالمون تروحون على الومان مقلت إمسلينا كويسعان أقول مي مثلا إلا لان ذي سوامان
الا ووال نغاون دزا داير زقلي ميت دوغر داكيني كشمد ارو قروي ووال تزراوت داير رفض دا شحال دابريد تساوى ديالي اما ولاكي اثرار هذا يقلق دي لاباج 58 عندي لا ووالني تزراوت ثورة تزراوت ايتود هاديني تيزراوين مقل ثورة اي غارس يتسم شافي دين دينا تزراوت كاد مكتيض ايزيريون تيزيري اي غارس قارن تيزيري لكن هاد سيكلير دو لون تسافاثني باغ كونتر وين تيدي تساكن هاند غالي غد هذيك السدايينا ذاكي اما ولا ترى كيقار تيزيرت تيزار سي لو كرواسون لو كرواسون دا ولا كسني مازيغن بيك سان ان بوبل اغرو باستورال ذي فلاحن ذي كرزن ذي مكساون افاكي دنقاريون امبوسيبل ورجين ذا وزغي غادي يسين تمازيغت مو مكيسي قار يون اما نقيلا ويورا ذك غبار مودي كيرا ذي تاد ما تكر دي داير انت تروحوا تمسلايت تروحوا ذي طابنا لاكل بيسك نبدو تمسلايين تيفرانيين تروحوا ذي غن ذي ثمدينت ذي ثمدينت بون ذا كان كشم دي لا بسيكولينغويستيك الحاجه النظام لا غلوتوفوبي لا غلوتوفوبي وين ما كنين ماشي كستمسلايتي كي غادي تكسد ايمانيك اتي وكنا اتشضاغروم وقتنا اتطفلم كان ثاقي ثكاد سي لاليناسيون ذي مولان غتسيمتي غتسوقدي هكا يون ماريرو اكواز ما كاين اليرولاز صافي شفويا سنت يتنفسنت يرقل سنت لو كرواسون ذا مير لكن قرت توجو مادي اولني يفدونس ام زون إيجا كاكينا ذا مير مقر ذا مير انت مير عامكية ذا كرواسونو اما قورنو مي ذا كينا وكاد كرواسون تازيرت ذا كي باتاتر قارنت إمازيغ النظام مي ماقلا قارنت إمازيغ النظام نوثني لا فورماسيون ديمو امشي تخدمني مسلاين سعان زرانا ازاريس مين كوني ما تدينيض اتسكس ذا مير اما قور اقور ادينيض ان كرواسون وتسعدايري ثوراست فاقي تريد نقار اتسان تمازيغت لا كولا اتسان تحصل جرسيني بردان نكون اقلاغ امو عقاني كيران امو عقو زمور كيري غرف خاطر نكوني تورا مدن يو كان غتفهم تقبايلي تتسان تفهم خاصة كنتي كوال ميدان قار تساحليث ميدان قار بومرداس البويرة خلي مسلاني دنقار وتفهم رايون مي بون المعنى اتفهم مي مادنا كلا اقلاغ ثورة دي راديو نتمازيغت يسوينا غنا هاث دي سوينو كيني يبا ساعتغد ماري هدر يون تفهمنا كو إمازيغن ما قلا يدير يتغني تقبايل تفهمنا سوكو إمازيغن يمكن ما نهدرش تقبايل يرو تفهمنا لا نغيون هذا يرزق روي شويه لكن قال ديو ماريك شمال لاكل هذيك شم ايكوال بريمير نو ليكوال بريمير ذا شري غر نقال سي دي ماتير انسترومونتال هذه السينتيرا امشي هادي غر هذه تكتبت هذا كودليس بون قالنا سادليس كنت كتابين تلمود سي برو سي لو ليفر l'écriture sainte l'écriture sacrée اكل لو كالكول امشي يحسب داير نكون امشي تفيق نهضر تصف يشكيلا ونهضر في الحساب لي نومبر لي شيفر قناسن انيثن ديال نزريغ اي بورتو ايمازيغن ديال الاركيتكتور كلشي يقن لي كالكول لي ماتيماتيك ماشي اريسكيلا ايمازيغن داير ولا زقلي تورا واقيت ولد ما ولا مقرن كيقار ازول فلاون هو يتسيد الشلان اما ولا مقرن تقبايلي ثم مسحمو اكي قار امشي يثقارم الى مورال استمازيغت لا مورال استعرض قناص الاخلاق كان يستقبل ثم كاديني اديني متصرف كاع ذا ولا ضراني ذا دو تيخلي اللحيه ارجو كان لقيتن لان 7 كومونتير روزا روس امش
تمازيغ قلت فهم راه اشو الدوران سولفيين باكيل بالي اسيقار ثيساس تقبايس ثيساس اكا زعما ديني زعما لا مرات ثيساس ما دني ون فو ثيساس فوالا عليه كي قرسي لو كوراج يسعى ثيساس بون قالنا ستام كي كني تبغست بون كوراج عفو دي كارزن ثيساس وي علي غادي نضي الكوراج دياس مي نزم بو ثيساس داير شو كانت سي ثاسا يوني سعان ثاسا ذقول ما كاين وسع ثيساس تفض يون يموت وليس ام كي تدي تفهمي تدي رستروميت داكينا سي سا لي فالور بور ان كابيل ايوا شو ما باكي كملتي تقبايليت نورمال تيدي نستروميت ما كان زعما الا واش ديرنا ديس شي قال مون بير فافان زيكني اشو يدي قال سوفون كونت جو في دي بيتيز ما كاين الترويض الثنويض تجد ما قلت ولا تسيره لا كيدا نقرث لك لا في خلال القرن ودي ما تسمى لي مودرنيست تقبايليت اثان نوغال دم كني تتسارون مثلا ماركي متسوره ما تصاوب لا كارت ديدونتيتي نغد الكاظن زياده اي ديكتفي سميك اكريتور لاتين ادي نيض شرشل سي اش ادي نيض نكوني قاسمي غدرنا انا كنت نقيضينا كي لو كلافي ونتي قبلاله مثلا لو كلافي يونيفرسال ازيرتي ناركويرتي داير ولا غان دوكيومونتير وسناكينا ام خيرمين اي غير le clavier. C'est vrai, c'est une question simple. Aïe, le clavier, on arrive à A, B, C, D, E, F, G, H, ainsi de suite. Aïe, azerti, QWERTY. Finalement, c'est le clavier, c'est la machine à écrire, la dactylographie, dactylo. Zikini, c'est-à-dire, nasmir de l'encre, ou d'akini taper à la machine. ما قلنا قرفن تخطط ولا مي مسلاين لو اي تشوغل شحال ذا فريد لان كرا بلوتو لي لاتر تشوغل نتد بار كونتر دوبلوفي قليل مسلاين لو زد لان لي فونيم وسعنا ري مسلاين دغا يفرقيثن اتسيثورا ازرتي كويرتي سين كونت علي غادي نسعدي ثاغشت خاصني عاد تقرب نغ اي لا ميوزيك ثاغشت تنسعد داخل تنقاروث سادي هذا جامبار جامبار وندفديغ اول زقلي افهم دا كل نشرشل ام كيسقى داير سميس هواري زيكنيني غد ماشي دي اسميس ذا ول ذي اسم تمازيغ هواري يعني لونسيان بريزيدون دو لا ريبوبليك هواري بومديان نتي سميس محمد بوخروبه ذي اسم تمازيغ فومديان هاني ذي سماون داير نكوني تورا مي تسماك ادي نطيك فارينا ساديني ض اكسيل كسيله اكسيل خاصك نساعثن وقير ثما جوغور تاع ماسينيسا مثلا دهنون يلثما ساعة يسماون قمذان يسماون قرقازن يسماون انتلاوين جيراموت كسنتنيد ذي دون لور انفيرونمون ذك وكال نسن كجيج نسن داير سي توطافي نورمال تمخالف تمسلي ثم يقارن فايقيد نقار وقيت تروح نخدم من لي ماجستير لي دكتوراه دي فرنسا ولا غيا ماما انستيتو دي بيرن دي لا هولندا او يقارن تصدينا ذي ريفيين تلا ذي ليطالي
عندك ندير عند قرن ثمازيغ en Espagne وزرا ما قلنا il y a un institut un département pourtant nous tenons يغي قربن Portugal mais bon تاكي سي دي كوميونيتي دافرن إيمينيين ذنوثني يكتنادين فياكي صافي هوان شو كينا تكون منوثني كوني قراسني شنوي نوثني قرن نهضر تقبايليت نكوني مازيغنا قرنا إزواون تهضرم تازواويت داير تاكي جامو في راسي خفيس انسياديك أولاكي كابيل dans le temps jadis l'Afrique du Nord ماشي كان سوا أيافا نزاير قرنا ساكو لا كابيلي لي كابيل دو بابور زمر شكو تجيب ذاكينا ألما سكي كدا ألما ذا نافا أكلما تونس نكوني لا كابيلي دخلي سي قرن كابيلي دي جيرجورا ثاني زقاد نتساوى ماي لا فيلا كتا مقرانت ذا كيزيك دلس سينا تجبد أرفقايث لي كابيل دو دهر المسلاي ديال لي فلاسن لي كابيل دو الحاسة تامي كتير دا ولي بغادي ولا في عين تيموشنت أكني ومن بعد ولاكي وغالي يقيم كان فلانا مثلا ثورا لو كان هذينا دي يون وزرا ما قلا لان إذليسن نغرا كيس قرا ميون ماكينين وفيها تقول لي ساسني غير لي سني تغرد نغراثن فكار داينون السينا فكار دين كونكلوزيون فكار دمات نوذاذ صافي يونو كادي يروح قماض عنده لاش تمازيغت روح على مازيغ نروح على مالي روح على النيجر روح على دارفور تمازيغ ثلاثة ديال الاثيوبي روح على ليجيبت ثلاث مازيغ ديالنا داير ود نسدو يا راه ليجيبت انت لو كتموق دوك لي توبونيم اسوان يسمونا كنت مازيغ لان كاسيوذ عربيزي فرونسيزي اي رومانيزي هكا نقل تنخمن اليونيفرسيتي ادرار اما دلوعسي انا وقيت فن الاكاديمي بربرة تقول ما ادفع السنة ام كيس قرنا كني كوفي ثملت ما صفرخ نعطيم لما صفرخ فلاسن تيازيت ذا زدال فوالا لا كوفوز كوفي ذا زدال يسعى اسم النظام ستمازيغ هيا ولا تو سويت ذاكينا الديكسيونير من دغيسو مادين خدمة تزقلي تازراوت كيقرا ايتود تازراوت نيوانن ايتود كا تازراوت نواماس تازراوت نيمنيد ايتود دان سيركوي تازراو ثيلت le prédicateur, le postulat. صافي تزرع تجيب غادي إتيود كوني قار أنا ذي نغ أولاكي القراية إغار يتسنادي أشي غادي يقول يونس أزول أكد مقران في اللون نزول فلاك أم ياي ولغث سود منتيد سقي إيجا كاكي إيموغ كيني قارن ذي فقايثا أرثما أنت مازغا وسمار سود منتيد ولا كاين سود منتيد سود من أمان أوال ذا السفغات يتسفغت أتان تورا أيني دنقا ماشي تسموسي تاكي قانص لا لوجيك فورمال إلى لوجيك ماتيماتيك زماد سود مدورن زماد سود مض أصغار سوكسا أصغار ذا فشث ذا قدر أورن ذا سميري ذا شو السروغن سوديمن سودم ثوديمث سي لو ليكيد بون ماشي حلامان ثممث توسكي ليكيد هيا ثوش تاكي أنا غور إذ فلاون أتسناك ذي البغينون أرذقال يوزنك ويسي مزينين يوزنك ويسي مزينين هاتفسوس وسكوسام اشو زدنا في لنديم سونا غوريت سجبام تفوروني سافن الترنيم هاتفسوس وسكوسام اشو زدنا في لنديم
تونا غوري السجبان تفوروني سافل الترني تنقلب ثقل وتورا تنقلب ثقل وتورا تنقلب ثقل وتورا تنقلب ثقل وتورا طلعت براق التيفير طلعت براق التيفير تحملني سفر في حلمة كم تغري علم المرة يفلحان طلعت براق تجنين تحملني سفر في حلمة كم تغري علم المرة يفلحان علم السونا غورني وعلم السونا غورني علم السونا غورني وعلم السونا غورني أردك وينك ويتيتصال أردك وينك ويتيتصال ذات نصفى قد راديو تيسنات لو ندى نسلي رسال. يسلنا لو نتقدم فاطمة سلام الخير في اللون مرة. أنا غلا فمنزو عبد العزيز جراد يخبر إيضا السبت باللي الحكومة تنتعبل تسقمو الصنعة الندوة يولنا عند تدمسا نتمور تضوض من داغني غبو حليش نتزمرت وغير لاريو يضغاني من زاغي تود من جراد اسم كتاد سوس بدز لاجونس تاغنا وسلامان دوك حليش نتزمرت يتسوك الفنس البحث وبدي في اللي حالة النظام من تزمرت وكنا ديلي وعقلنا تساتيسي على ديلي ونعرف وحليش شكل يبدي الجزائر غير تمثال الحق ذي ون الامر يذومن ونتبدي لرا سكران الشونطاج نغكران الحرص لكن يبغوا سيدي الثمن غيدي السيان ارديك كاثيدي وكدو نغلف بوحريشي سلن يتمثل ينسيسم الحكومه عمر بالحمر يونا السيت الكترونيك ومقارن هاف بوست عربي وزقاين غير شدنا غير وقمي الجزائر تمثال المخلطه ياكل اسرائيل بالحمر ينا سلوى عبد المجيد تبون ذا القاز بوال وري قبل راه شور غاف تمثالنا الحق غاف فقر وسنت تمثلت ان فلسطين سليم رقاد نمهال اللي تسوك الفنس البيع عند السلعة غير البرانية بغلي فنا تجارة يخبر دير لي نسب السيتي زيوزو باللي غيتسالي داك لوانا وهكين يسنفارن اللقوان إيونا عند تمثالتنا البيع عند السلعة غير البرانية مخلف البترول ياكو ذا الغاز كورونا فيروس كوفيد 19 127 اللي حالات يعني موضان جديدا ايدي فاندي ثمورتنا 100 وني موضان احلان 3 موضان موتن 19 نطرن تداوين ذي سبيطارات وديار 58 الولايات نتمور 30 الولايات واللي بنا ديك سنت كرا وموضنا جديده يا كان مره 24 ساعتين ثين كورا على حساب يسلن ايدي بدن سكورليف انت زمرت نتمورتنا اسقامو غناوي خدامنا الديوانه ديال البيان ديال السفر اظلين السبتين هذا كان الاخبار يوزلن ديال لي ريزو سوسيو غافكن ديوانيا عبولن اتحبسنا خديم ديونا الاخبار الكذب وداك الناس قاموا ياكين ينا وزرينا ران تسمى سيغي ديكا وخبيراكيا وداك اخدامنا الديوانه تكملا اخر ديمنسن يمثل الانترني بوليزاريو ديال لوروب وغرثمات زوكلا لوروب وببشرى يا بشير ان ذاك الراي يتدم بالسقاموت لوروب ما كان ورث قبيله راه غادي لي وسدون الصحراء ومالو يتوسط عمرا ديال وفق انتر بوس ياخذ المروك يفكا دافوذ مقرن يتمثلت الصحراء ومالو ويجا المروك ادجب ذي مانيس وتقمي تكشم ذي الوفق كي
عندك فوسي ثمورس نتشاد ندا أكثر من 7 مليون قبوطيين نتمورساكين تراجون الساكن الحد البيروث البوطي وكان اختيار الناس الوين تمورس ير 7 مرشحين يدي قدمني من نسن يا سن دغا إدريس دبي اتنو يقلن يا كان داس الوي نتمورس لوانا ويدي قدمن إيماني الكلفاتي 6 من بعد ما يحكم 30 سكوسن أياكي يلا صادي مربوح تجي غاول هنا الخير ارثوفاث راديو تسنات تيجي راسنا أكسر ساونا في يديس في فوسا في الظلماض إني لا جيلل أذا تزيهوا ثورغت نيري غمان ستيرا جيثران يورانا في يريد جيفران أزرت مازغتي في نغس تزارت في نغبوزال إمذن مد كل ماشي ذ مدن ذا ثماثن يالوان سياد يوسان سياد يفاض قفريد مياقرن ميون إني دي فريقا تسافوك تثني دي سوفغن ذا غلاف تزيزوا بروز تخرفت ذا قدر قزقارن داينين وثني تساوارا ذا زنزون دارز ماشي ذكرا رقاب لا رقار ذا رقارا سرحن ثافسو ثيجيا ثيزيكزو ثوغاد ديال ثما أيريس هاد في الفسين داين مارن ذامان وراين تريقوا تشورن تثليوا أطانا مقران خاصني ديك في حلا ثاك مامثين عاد تكس دروس ماضي دي قيمنا دياس أشو دي قران ثورا أفاين نرجع ذا ما قلت فسود سوكسا تغديوث ذاك ماروج جيك ذا نكزوم غدو باك اللي ثيفاف ثوزدلا يسكي من سوق ميش ثموقين تسوق تسون ذا بقشو مزوغ قيلف تشوغماس تمغارث يقضاضي لاني القفص بالصغار بوزال بضنيني أشحال يرفرفرن يفراون السيرن هاد سريفيا لو كان رني كرا ذكرفن ثورا ذي غالا سنيكس إما رقم يشبح يرقم ويرني السنة ذي تشوتشو قلنا سادي في دافو كيشاو انتظى في اللازوق
بابا غايو ترى داوالي تمسلاي ممذان قنيث ذا الفاز دي يذر غوسني جنوان سلبعي ذي توالي نقنسنا لن أرو يسنا ديالو ذا ميارو ذا مرايا ماثو كساسي مرو ذي مير ملمي سياد زوار ثقرا مازال سي دلس آفر ميزرانا تيزيرث الريف قيل الرملبو ثالث مثوى الخراط تزقر ثقن طرطرسطي فاكين الخنشلة ذا بريداك ياول مثوى ذاك السرر ورقلا ثغار ذا يثرقان ثمن غاست سيني دفع ثغالي بقدود ستيكلي السوشالي ذي سماون ذا الساغني غرمان تمورتي زيريون مني غاونا شوثني سملاني ثني سدوكلن ذا كال ذا مزروي تيزي بس ذا السكاون زكا فغندا كوين كراف النغ مازال كرا ديسن انت صاف سيني مزوغن نغ ثقن ثاي ثلي ورزريغ ماذا سفرو نتساوى ما إذا سفرو لي تمسفرا تسلم بولمان يغمان سنيلا ذا شراو كان يفراون بولمود الشيلمون ذايا وينو نخدم ونقدم في كاس تاروكا يلم مدروس يوين يخدمني شارون ثيذول الحقارة وري الصوضارة في كاس الحقيس ذا زرفيس ويانا ذي قرز الشغل لي مراسيس حسبو فلاح وتيزرع عارا ويرني زرعيس يجير في كاسايد يفكو تسراري مانيك وسنا مالارا ازقري تواتف قواشي ونغيو القمزوغن امذان جيلس اشي جانا مذان نزيك اشو تماري ثيرنا ديسنو الفتام سلايث اشو زدرنا شي ستكس ناصي زيكي تمسلايمي مدرن نيضن لي مرماشي تسمسكي فران ياريين يا نوري سوال مازات ذافوغا ميسحي اللي في كان سيفاس نتدسي ضرن الثاني رند ولا تسيرا في يديس كراديني كديثي يرزا ثاي السوث اجمال ويا العمارة جورني انترناسيونال لا لونغ ماتيرنال إني تمسليتي مزورا يدوفاني رفضاني نقورا ذي زوراني نتان ذك وكال ذي فوركاوني روحان جنوان سويثنا ذا غانا زقزون يزميثنا دخلفن ادو غانا كنلنا توقثن تمسليتي ما تيسقرني برانيا ارغانا تمسليتي مزورا يزورا ذايا أجراو اليونسكو إيجاياس أسكوس ب 1999 قميت كاري الباكستان والسامر بنجلاديش بواسا 5 لماذا انتغام مثل باكا إكسوثرن تمسلايتنسن إيجهدرن لبنجلا بغانا تسعو عزالي ثيرا يتمنى القراية أم تمسلايين نظن أثرت سلويثي دا تمسلايث وينو ميت تواكس تمسلايث ذا مدرين غير ثمسلاقي لسترود اللي بوال يرمدن ثمور ذوك ذو يتفني تمسلايثيش توفي مانيس السين ذا ساول مثلا تمسلايثي فرانين وشوي كيفن أي نصن تمسلاين السين دار دروس يوثو لا شماضي سنة تساون تكسوفغن تكي دارنت ما ثقن تمسلايث رمزقون ذا نزقوما ديرنون أرثسيكلا أذكرني مسلاين أذكارسن أذو غالن ذا بوغلي وما كتاكلو تسخرا فيزري صدر غلالن ماشي ذاين إلا نستيذتي تتوالي أسالون تمانية غالنا فاسا ذي النض أذي تسلا فماس مولا شاك تغلي ثيمي تثنتيا وجقو بارور يونو ريزمريك كستمسليثيك مستفري ضارة مستجي ضارة غاد قواسميث وغاد تسوثليث وتنفريزارة يتشاتسو ذلس ذو ذلس أنا جلد وزو ثاقوار سات يارزا ثبض سحذيذ تزات مغيثوغ ثيما سيم تجوجي تامورت يروان تمسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازرت كارزني مزورا ستوارسا ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث
timensiwin. كان على ميكروني السريف ين يذرن إجداد زقليمي وندنيغ أزدال انتيازيت ثملالين داير وسناكي فروخني فراخنا مازال قرناك يسقادن إنجمارن إنناك السلاق لنسن بيسك ما قلا ما ملحوت يسلمان ما تسقطني كير لوان صافي ذا السنير إمزورة سعن كرا لو انت دوين ايمانيس كل حاجه يسعى افيغر خاطر يسيد سيديرن ما جلس نيرن امكان ذاك ذي مغان ذا داين ذي سيكلا ذي مدرن صافي اذدون ايماننسن افيقد نقار لادابتاسيون لا تيوري دو ليفوليسيون ام كيقارن امذان داير لانتيليجونس ناك مدانا وكي يسمو فيك لا نانو تكنولوجي وكي يفغن ناك وين يخدمن لا ريشيرش زعما كي تتفهم تاعينا كذا ما يمكن ديك شملي ديكوفيرتي لي زانفونسيون إلا قاد يتخمم فوالا ثانو فيرتيت نانا كمذان أمكرمين يقيمد توجور يدر يقول دي القاعة تا تديني قرنا كيكال ترى ما يكشم دي لا جيولوجي لي زير جيولوجيك القاع شحال يقارن 4 مليار دوزقن مثلا تدينا كذا وال يعني كان خمس ايماجيني ذا شو إذا 4 مليار يسقاسن مثلا ماكينيون القرن تولى ديجا لا بوبولاسيون 1900 شحال قيل القاعة وتسعة مليار قمدانا فقلا نيك 7 مليار قمدانا دائما دا ثورة ريشوفمون كليماتيك ناناك ماكن سي اون كيسيون دو طون توتال القاعة تدو لا 6e اكستنكسيون ماسيف بيسك ثينا لي ديناصور وفان بلي 65 مليون يسقاسنا ياكين يدرن ينيرن دايرو فان دو عقلت هذاين سي كونفيرمي بلي سي ان استيرويد ناك يدير لي تما يوكاتان عندك المكسيك انت ما دير لي زاستيرويد داير ناك لو ريسك توجور بيرسيست اشو كان une chance sur 1 million يولغ ان دوكيومونتير إوا كان دير لين ان استيرويد ريس نير القاعة يتيكلتي السنات المدينة القاعة نير دي مدرنيس القاعة تسوغل الضحايا تسوغل دعاوذ ثوذرت سوادة أمذن أنا كم كرمي خاطر لانتيليجونس نس داخل يقرنا في الريشوفمون كليماتيك ولا غان دوكيومونتير ويقرا لي كليماتوسيبتيك ولا انك الا قد تنقصن لو شاربون تنقصن ميم لو بترول لو غاز بيسك سي دي زينيرجي فوسيل اذا انت تدي تاكل لو كربون فايقي تزيدي الحمو هذه القاع الحمو اللي قتل توجور سي اون تمبيراتور امبيونت امذان لا تمبيراتور ينس ولا والسنه في لو كورونا عندها تعداد لو ترمومتر يقيسن الحمو إلا قد تقصيت توجور هاتشي 37 36 بار كونتر ماريه الكي ونطفي الثاولة تصاوب دي فوا على ماد 41 زعما مذان
اشو لا تمبيراتور ما قلت 42 دولي زميرا هذه يدير القاعه هذه غنسع ان تمبيراتور امبيونت داير ولا لا تمبيراتور ميزم لا تديني ون ام كيف تديني بالتقبايليت خاطر رزق لي ولا ذا كينا ديال الديكسيونير اما وال توجور دي لا باج 58 تمبيراتور اكي قال ذاكي تزغلت تيزغال دغا كني غاس ازغال ما دين ازغال يعدى الحامو داير فاكي ونقرا ما سين ذي تيج يتجي نقرا ذوك نفذو يتجي صاصع يغلي دي يتجي القاعه يرسد يتجي القاعه صافي ذا زغال باغ كونتر ما دين الحامو ما كاين سين تمبيراتور حمان ومان مزغلن ما كني ترفروفن غادي رغان ومان غني غاس ما دير لا تمبيراتور ماشي كان سوا تقيسي الحامو تقيسي دي غانا سمي ضا يجلس ادي موان زيرو موان 5 ديال لا سيبيري سنكي ولا غير لا سيبيري غارسن موان 5 ماشي ذا سميت ماشي لا سيبيري غير لا روسي دي موسكو صافي ما ديني وقت ديافن اين تقيسين دوغري سيليسيوس اين تقيسين السميض تصمودي وين تقيسين الحامو en même temps ياك الترمومتر تقيسي زعما تسيلي سداو زيرو وارون ورا زعما تسيلي نيكس هكا انا خاطي التمبيراتور تزغلت تيزغال ثاقي ثورا فقيد نقرا ويزما دياف اولا كيم ويدي قارنا كيس قارنا كي ثورا لا ميتيورولوجي سيتي اون سيونس فقيد نقرا في ديون دمازيغ يسن ذنتاك دي فكن اول خاطر يسن ديجا تقبايليت يسن وكي سان جارغون سبيسياليزي ذنتاثي ديافن فقيد نقرا تمازيغ إمازيغن ماشي تمازيغ ثغرن سننت ديجا القرايه غرنيس يوني قار ميديسين الى قاد 9 موديول اما نكوني ثورا ويدي قارن لي سيونس سوسيال لي زومانيتي ويدي قارن لاركتيكتور اتاف ساعنا دي موديول دونجلي ساعة عندي موديول ويدي قارن تعرف دي ساعة عندي موديول دو لانغ فرونسيز دونجلي ويدي قارن كل لي زونسيان سيفيليزاسيون ساعة لي لانغ مورت ساعة لو لاتان ساعة لو تورك بون كاين الوقت كي قال ليبرو أتصغر دي لا تيولوجي دي كونستانتين ومن بعد بور دي كونسيديراسيون زرام ايديولوجيك ثقيمة كنيا نتساوى ما يون أكنا دي فرضا يدين الدنيا دي لا كرونيك ولا شامينا يسنن تيمسلايين توثلايين مولود قاسم نايت بالقاسم كيغيلا عليا لانسيان كومون ميكست داقفو يستضيق تيمسلايين يبورتون انك لارابيزاسيون انت كويتي بوبن فلاس يثبت تخميم غديغن مولود مامري مولود فرعون امزوره جو امروش مكيس قارن المهوف امروش تلا تساديت مكيس قارن ديال توصا امروش توصا تساديت ياسين علي خاصني تلمازات تدر ديال دي صوص في ربي ديال العمريس راه قارن يعني نتسا لوريجين تخدم c'est une hispanophone des études la civilisation et culture et langue et espagnol. كانت في قياسي هنا كما ريت ندير في مازيغت sa formation de base اسكي قنا رويني نغ يبعث كل يوم تزوارا سانسيان ايديكا نا سميترون لي رومون سميت لي رومون كتولا توس امروش ونعرفني ديفكن لابسانت نك تنطوس وقف اسيا جبار نتا كي يقول مو توسنا لي روموينس افايغر ذاك فيوني خدينا دي مو امروش اسمي يورا جيغورتا ليترنال جيغورتا محمد الساحلي ولادي سيدي عيش يونوري زراد انا ويد جيغورتا امرني مولود مامي وهذا كي ديك شي ميس 1930 ديك شي مات مازيغ مات مازيغ ثاني يلحق 50 سنه عمي يديو غال سي الكوليج دازرو سي الماروك يجيفدا نوفاد دايغر فاكيد القاني غاسي بواس نخدم ان دوكيومونتير لا بيوغرافي قليل ولد تيخدم ناد ونسعى نكون دي بيوغراف افايغر اسمي ساكن وني خدم الدوكيومونتير في مولود فرعون اسمي ساكن عليا وني خدم الفيلم اللي مزران
اثن اوفيرتيد علي موزاوي. علي موزاوي يخدم ان دوكيومونتير مي هكا اكيد نقار بوكو خدمه لي خاطر تيني دقار شحال فريد دقار مدنا نسيدي مزوره ودي تسكره وقودو الخريف الوقت نيس نقاد طاروميث نعاود تيدي شحال فريد ام كريمي مزوره تفاغولا ذنكوني يون ذي الغرفه يون ذي لارمي يوني بعد الشقع ثغره تيغر سترومي تاع ستاروض اي غير ماتشي ميس قارن تاثير كي ثلاثينيت انت ثم تاروميث كل سمي قار ثاروميث زيك لو فرونسي كي تمسلاك ديما يونم داك لو سنه قاعدين نتوجا اولي تساوي دوعيض ني غاس زيك اسمي نقرا ثلاثينيت نقرا فرانسيس نقرا ثاروميث الو سكيب كادين ثاروميث اكني يهضرن امزوره سيو ما تبغى تسنفو ثمسلايتين يظن ناس تفضل ذي وانت خماميس على جورج اورويل ذينا ذي الحاجه النظام باسكو قالت وراي غير تسوغال غير الموالاه ثرار اسمي دنف ذاك انا ذي قافت مازيغ ذي ندن سالفه ذي مسلاين ميسن يكديني ولا سيتي دبويض اكيني ذك موالاه ثرار غنتسامنيث اما ولا ثرار نيسان دبوني مسلاين بوينتي ري مازيغ النظام مي اسمي سقسي مازيغ النظام يترقيني موها ناندي مسلاين قلت القراره هاتسي ثلاثين كيس النقار وكيت نادين لي مازيغ وكيس غير تمازيغ تتسن ري مازيغن ماشي دي فرنسا ماشي دي الايطالي ماشي دي لا هولندي تلا الالماني دي غنسا اون فورت كوميونيتي موشوك غير هي ان انستيتي صغار عندنا اي بورتون الالماني تقرب مليح تمازيغ دي لا برونونسياسيون تاكنيزي تقرب باسكو سي لا ميم فامي دي لونغ جيرمانيك ولا ذاك هو التاكس تزغنت لي تاكس اي بورتون سي لامبو تاكساسيون لا امشي سقرنا كيت ولا فيسكاليتي تبزرت نسعي مسلاين لو شون سيمونتيك قرفن ثايدا لو بان ثاوري فونكسيون هاد سنثورا هذا شو انتسنادي الشيخ ديالنا ذاكي ولا يزوز الحكيم طالبي يفكا دوال مدينة زكلا سوث كي قال البلوريال ذا السوث يراتيد اسميس ذا مدا كل يراتيد سورة ستيران تفينا فاقي تيرات تفينا كون ضحكو تولمت بيرغماني ومن البيبل كورد اي كرديين شحال هي اي كرديين مزان 30 تموت باكوش هي توت ان موفمون لاميتيي تيدو كل غير اي كرديين اكو نكوني خاطر ميم نوثني تسوكسس نتمسلايت نسن نوثي على فورت كوميونيتي تيديرن ديال الالمان يسوزر ديون زكيلي زير ثوالم تيزوزر تيد بارتو إنس تنادي غير سلمادن أريس صغران تمازيغ دي كور بارتيكوليي اون ليني ديال الانترنت مثيرا ستفينا بيرغماني كيخو زغار بلي اديني دا كوردي غايا سان كورد وري غاس ستفينا غاكينا غاس سلماد نتمازيغ ستفينا غاس ستفينا غي سوري غاكيني يساولي بار ميسنجر انسي سي الالماني يهدر تعرف هذا نوكتي انك ما تهدر تعرف ناس حياتنا كامل تعرف نارا ناس تعرفت وكرسي صافي اولي تساوي دويني غاس ايغر ناس كذا كورد شو كيدي بنير تمازيغ هناك نزرع هناك يمكن يونع كوازي غير وثن زعما كي تدينا كي استعرف تهدر تعرف بون تعرف لوريون سي كوم لو ليباني سي كوم لو سيريان خاص كي تقرا غاس كاين كي تعجبني تيكتيني يانو ستفينا إنا كم نكوني وكمل غير وال زقل لي ماني زاشا كي يطفني غاسير تمديت المعاود يروح الحال صافي اتسان بيرغماني ناس داير يسمي كينا كي وين انك بيرغماني هكا من بعد سيني اشو المعناس مقل الثوره ذي الالماني اشي قار يانو يورد دينا ما ماتسيلي اون ريمونيراسيون مي بوركوا تاكي ما تكمل وليد سيغر ستفينا ماشي ستلاتينيت ايغر هذا شو مي بون شكر تلا فوالا مكتات ملكه مزان اذا انت ثوان تسيلي توجور تينا لاميتي غير دو بيي
أما كون كيك الوقت كنيجر دو بوبل صافي أفاقي قارن دايور ني شحال نكوني عند نظنك كيرن دي ليبيين ولا شك أول ديرك تستفينا غيوران ذي ثمورت ومالو أيغر خاطر في ناس الموفمون اسياتيف نكون يزرى ما يغر تصلاتيني في سعدان في البويكوت سكولير مدنا كلان امسي بكم يبغى ذيك من البويكوت يوثكم يشتكنيك ساعتين يتربع اللي نالكو افا يغر ثلاق لا الغليد ذي لا كريز نتمازغ وثلحارة ميم لو كلافي لا نوتاسيون اي قارن انتي تورا افا يغر ايدن ساول تمازغ الى قتلحو اين نغر ستوثاين نظن لا فيزيك تلحق مي اين غانان سورتو لي سونس سوسيال لي زومانيتي نكون نقرا كاكاكينا نهضر يعني تمسلايت دي غن امزوره تاكاري سنرني مي بوكنا انا بدل تمسلايت امزوره اسمي سوتورن لو ام سي بي لي مارش لي مانيفيستاسيون البويكوت سكولار حباس القرايه راكي نسقان اغونزو سوتورن تمازيغث خاصة كاين الوقت يكون يوم هادي ثم أراس بوسان ثم زاد يستقبلي ذيس بيسكو ويدي فغني سيزيك فغن لو رومون مولود معمري لوبيومي الباطون الفيلم اللي يخدم محمد راشدي دايرز قال لي ولا غير سيكونس ثينا علي متوقف سيدي علي كويرات فروجة زعما فروجة ديال الفيلم اللي ثينا سيون ايطاليان سيون كورس ناضي لا سارداني باباس قبايلي هي دايره فاين نسات وثسنا تقبايليت ميث وذميس فروجة ثينا كوران ديال الفيلم سميتها علي محمد راشدي الفيلم لوبيومي الباطون ناكي العفيون والعصا كي اسم العفيون والعصا يسميس داير انا كسي الميور فيلم يتواخذ من راس بوسان يتعدى لا باطاي دالجي يسميس كنيسه يوسف عرقي يسميس علي خاطي لا باطاي دالجي ماشي المشاهدات لا باطاي دالجي سميس ضاوني لان الى بط خاطر هذا تزايري لا كاس با يسعى ثلاثة مكتي دوريجين وصفون ثوا كاكرا وليتي السنان وين يخدمن داير يور ذنتي كورار ندينا الجروب لي بوزر دو بومب كل سميس يسعى داير حفصانت الوقت النيم هكا افايغر يدنا تيكتياكي دي لو رومون اونيكال خاصة كي ولا قلت حمل غامادي اونيكال زعما لو رومون تا انيكال سي امكي سقارنا كي تجرى لو السادة دو لاطلاس نغ انيكال دي تيتيس نغ سي تسيمي دي لو كاتريام شابيتر ونغ لا رومونيست ستروميت بيسك ستروميت يكتوارو ماشي ضروري يشد ام واحد دامزا ماشي ضروري يشد يورار دينا داير يورار دا كوميا داير ناكي الوقت اني ما ممكن اسمي دي غوردان زرات كوزفون بيسك ما انت كوزفون يسيزيك دينا ما كيتواض نكون سينا لي فيلم زيكي وما ديورار ذا الميشون توجور انت بعيد في اماكن ياك ذا كومي غورار ذي الفيلم ني ايه لو كاتريام شابيتر لوبيومي الباطون من شمكي كنا كل روح ريريفيا يوفات نهضرن ام نكوني شحال كومبيان دو كيلومتر كلانسياكينا اتفض يوث نتمسلايت خاص هو المجرد من اتفهم اكيد يفهم ذين ونزرارا زيكني هيا المقلغ اثن جوجل لوبيومي الباطون يوكن ادناف يانا ثايا داكي افقامم جيلس اشحال لافريد خدماني لا جيوغرافي لينغويستيك نا جوجل مابس جوجل ايرث شكون تقاد لي كروياكي يظل من هضره في جميله هكذا عاشور غاسولي غتسيت هاتساني غاسولا شوك ما كتفض اون كارت جيوغرافيك كتسمقلط غتسيسينط سي فري تاين تزكا جميله لا فيلان سيتي فاندا تزكا داك العلماء اتسان سيتي في تلماست يمدين 40 كيلومتر كلا جراسنت عاشور اتسادي ضاف ولاد صابور بني فوضى ثلاثة ديال فوضى يا ذي شلف اتلحق دار جميله شوز دي زين اتفرجيوا فرجيوا تبع ارميله تزياز تشوده فرجيوا رو سمار تشوده الدواس اللي يدي برباش
مربس تنفرفس وزرام كي توانطاق بني عزيز دا ساون سيفري دايما لاقي غزرة جميلة قرب دروان داهم هدرا تقبايليت هاد ساي صافي بني فوضى دين عين كبيرة عموشة تيزين فرفر لي بابور تاقيض ليك لا كومون دي بابور لي بابور زعما قالت تبع ارسطيف ناض تبع ارجيجل يمدني ذا بريد نجيجل داكور علينا كي قرا ارسطيف تبع سين كومين تبع بورت لي مونتاني دي بابور تيزين في الشارع موشة تصب الأوريسية عين عباسة بون سيتي فاتاني تأيث لماس عين رنات فاقيد نقال يونك هذه السين أمزروي هذه السين مام تمسلايت جيجل هذه الزر يمسلاين قلال قلال هذا الشي دا قلال نزر دا الشي لان حمام السخنة طايا الولجة تنادي داكي اسميس عند فوالا تجي تنادي عين ولمان عين الحجر يثين عين تغرط ذاك السرماضي ذاكي ثوري يفدان تشاويت افاقيد قال انت كرا تاميونا كم سطيف نغا كم بليده تسمي وين دي ريجيون كانت دينا ثاستروميت دانتر ديال ليكتاليتي شغل تمسلايت نسن مام يسحليين دي فقايث تمسلايت نسن طفند ارث شاويت طفند ارث قبايليت هذا كنو ثني اتفض السيما لا تكمل دار الزاف يمكن يوهار عين ولمانك عين تغرط دي غنطق تشاويت نسن اتسن يثلماست صافي دا كدا ينادي فقن نسيزيك اكل انت مازغه كامل يوث انت مسلايت يهدرن خاص لا سوسيولينغويستيك يعني تمسيتي سيزيك داير نقول ميم كابيلين ساعات سي تدرت سي لا 10 روايض سي لا ولا روايض الى ولايات ورثي تمخالف لو ديكسيونير تمخالفن يمسلاين من المعنى تغيما تسينا غادي نسلع علي واش تاقي مثلا اشاوي هشام لا يشم اكل الجروب ايوال جراسن وثني قارن جراسن موتان بلاتي نايان تفنطي الحرازان تتنجراسان وما بالباطل بيسمي سكن ولا النوم هذان تتنجراسان
يرزق تسولا يضلي دواسا يثمورت نتمازغ. تمازيغ يريض لي دواسا يرزق تسولا سيا رزكا تمازيغ اما دايا متجرى لكن مقرثي زورانيس اثي مغور لذرا اي مغورني فوركاوني ساري مغورن ايش ضفو فينينس سولي تورا بون تنمرت عاشور صافي كيقرا اكزاكت وي هان فوق غدا اول اف جميله خاصك نولغ ذاكي سميس لا فيل مودرن. La ville moderne de Jmila est une commune de la wilaya de Sétif en Algérie. L'antique cité romaine de Kouikoul, ça fait Kouikoul, classé patrimoine mondial par l'UNESCO. Et voilà, au Sénégal, les familles d'Amkouan et Gerzen Dina. D'ailleurs, fait comme scientifiques, même les archéologues, تسمسلي كود غادم دا كل مثلا انت خدم لا سبيسياليتي ريستوراسيون زول كود مقرن يقاسي ازرار قد انت تفن هي اللي كيبي تفن البروجيني نملاكو انه تيخدم اللي فوي دينا نملاكو ديك خلاق دي فكايث ثوالا ميم ثمازيغ تاكي مد قاليز اكاديميون لي سبيسياليست اكاديميسيان نوثني سون ريجي بار دي لوا ما تفضيسن تقبلنا لي ديبلومينيك لا لي ريشيرشينيك لان كثر ويدي يخدم لي ريشيرش اركيولوجيك لو كان ديني تيمقاد نركوي كل جميله سي ديربين بربر انك اللي قاد ديني سي ديربين رومان سي دي فيستيج رومان يخريفن اي راه فلام كي ديني ثورا لي سيتي ام كي سقارن ثورا يرالفن اتسن نتساوى ما الاركيتكتور لو كوليزي ويدي تسوالينا كي ميم لو كوليزي ا روم اون ايطالي كنت مقص اون اركيتكتور بربر اين كيفن انا كي يدور يزي يفرن امو مقياس ذي مازيغان تيفنونا كني داي ايغ لي بيراميد لا فورم كونيك يمدغاسن داير جامي زرا غير سقارنا از كانتروميث قبل روميا داكي دي تيبازام تاكي الحاجه نظن اين كيفن انا كل اكينيون سين تومبو بتوليمي ميسن جوبا دو جوبا دو يحكم فهمتوثيس كليوبا ترسيليني زعما يما ستا مصريت بابا سيسمي ساكن فيها سي لومبرور رومان يمي الحقاري مدغاسن رفقاي سقر ذي باتنا نغ واقين تي بازا مثلا يقرف نزرات شحال دا بريد اكين جامي لا زكا يزقد ذك وكال نتفلحت دايوني قال ساعة الشك اري مدغاسن انت فينا المولا ديستونسي لا نقري مدغاسن داير ام دغاس الا ديك الغاغ ماميون جامي نير ديون سي كوا لو سونس باوال امدغاسن مي لو كوا تسقسي ديغن ميم داكي تي بازام كيسقالو مكانين لو تومبو دو لا كريتيان نون كيسقالنا كاين قناص ديغن لو موزولي رويال دو لا موريتاني يرومين رانا كو زخوان نتاو ماك جامي زرا بلي الفنيان ناسي مازيغن يسعى سكون ابل لو مينيماليزم بربر تعيشين ديريكتمون اون هارموني افيك لا ناتور هادي فينو كاين كيزرا عينك كدغاغن لو جيغونتيزم ايوا كان هادي مضل دينا ناس اللي كذب هادي لي سان سيلو يسعى رابور لوجيك الفنيان ني اكو وكالني تفلاحت موزولي رويال دو موريتاني اثني قربت ني كان نمتيجه وين يحرقنا كو جيجرنا كو نباتنا دايران داكي ديزكيز قدي بوميا يمدغاسن الريف في سميسان داكني ولا خدمت تيستان دينا غيفكي كوا فوفريد تعرقي توجور عندك ني خملو سنه كي يزمني سخسر لو سكولتور بوميا نرقني يسمعون داير لقاتي تصدق نكشم ايا تو سويت تروح هذا الكلاس سيتيف 400 كيلومتر رباتنا سبراتا مداوروش عندك لذاكي تملوكا ام البواقي عين البيضاء خنشله قد غلشت واحد فير اتساي تيمقاد باتنا سريانه
فوالا هذا هو اللي غادي نقول المادر فين قرناس المعذر شمورة ذا كان ندخل وينو سناكي يزمني عين ياقوتي في ساون شمورة الماذر باتنا يقرب دولها مازال شحال كي سوق 40 كيلومتر شحال الى سنين موان 30 هاتسان مروانه ثازولت تقرب تيم قادتسان واد طاقه يغزر تايا اريس داك السار تكوت منعه عين توتا فوالا افاكي وما هضره في مازيق تسيري توجور من كانت جيوغرافي كي نعطيو لها نسعى جوجل مابس هذا هو اللي موحد في امزه نشاهد الحليمه في لي فيلم قيدني هكا ثورا داير سوليغتنيت لا باتاي دالجي اسميس اثن لا باتاي دالجي دي ويكيبيديا سلونغلي لا نسقرا اون ايطاليان لا باتاغليا دي الجيري ام لا فاميغليا يقارن لي ايطاليان en anglais c'est battle معركة الجزائر est un film algéro-italien دايرو سنجيك متواقل جيلو بونتيكورفو ذنتي الرياليزاتور يفقد كسكواس 1966 ثورا ارتلكم هذا في بون وكويتي خنداكيم alors le récit se déroule pour l'essentiel 54-57 la bataille pacifiée ذاكي كي ناس تدفع رابيدمون علي لا بوانت ويدي خدمن لو فيلم ني ثاني كوميديا لي داكي جيلو اسيستوري ثاكي نورمال تدفع داكينا اثن تيتر فرونسي لا باتاي دالجي تيتر اوريجينو باتاغليا دي الجيري réalisateur Gillo Pontecorvo assistant réalisateur Ruggero Diodato Giuliano Montaldo فوالا ياسف السعدي هان هو ولتنا دي غاس اعلى ياسف السعدي سيكون يا خي توسن داير يورا ميم الفيلم لو سيناريو فرانكو سوليناس دابري ان ليفر دو ياسف السعدي ميوزيك إنيو موريكون داكور صافي دايما اوني موريكون نتا كي خدمنا كل لي ويسترن سباغيتي لي فيلمني ويسترن زيك ميوزيك إنيو موريكوني جيليو بونتيكورفو et Jean-Sébastien Bach La Passion selon Saint Matthieu ذاياكينا اللي اسميس وي يحقد كيسي لا باتاي دالجي سولي هذا ويكيبيديا ذاكينا لوبيوم اي الباتون لوبيوم اي الباتون ذا سالو يخدم احمد راشدي 71 صافي لا باتاي دالجي 66 ديفور اكد وقي فيلم احمد راشدي اي لادابتاسيون بونيال le roman Mouloud Mamri l'opium ce film présente la lutte du peuple d'ailleurs وين يتزيا كل فيلم مني ذي ثمورت القبائل l'opium et le bâton يسوفر في دنيا لاقي مولود مامري ذي 65 c'est son troisième roman après la colline oubliée le sommeil du juste l'opium et le bâton ونيال صافي 65 دو سيفغارا ونيال 82 يسوفرد لا ترافيرسي وكي ثورا كنت غير اسم الايطاليان نيغوران لو رول فاروجا ميداد داكين اتنو فيرتيد اسميس ماري جوزينات فالا فاروجا سيد علي كويرات تاكي سا لا ديستريبيسيون دي رول يورار علي جون كلود بيرك دي ليكلوز اوفيسيي دو لاساس روي شد يميدان ذاك واحد يمزاين يورا اسميس طيف لو حركي فوالا داير لو حركي روي شد مصطفى كاتب سي لو دكتور بشير الزرق محدين باش طارزي يورا دام واحد لان دي ساج دو لاسومبلي دو فيلاج وي داير صافي تسعيد الحق يمدني ضرب الحليم رايس لا وإذا بدي نسوس واش فيها راه فلاسي الفيلم مني انا وإذا ذاكي ثورا كي قرا عبد الحليم رايس سي ان اكتور اي كوميديان الجيريان ني يلول دي 4 جونفي 1924 دي لا كاسبا يموت 8 نوفمبر 1979 شو لا رول اش يقول ديني الفيلم من عبد الحليم رايس الا دي غتجلو باش جراح لارفيزكال يتواسن داير داشاوي ابراهيم حجاج يورا عمر حسن الحسني
يورار ابراهيم بن ابراهيم لو جارد فوريستي ذا شامبيض يقرار دي الفيلم اثن ثورة تينا فروجاني خدايوني غير داك وزيك تجايريت نا تقبايليت فينالمون enfin ايطاليان ما دي اتسن دوريجين دي زعما لا كورس ولا لا سارديني مش لا سارديني خاطر لا ساردين تبع الايطالي لا كورس تبع فرنسا خاصة مسلايت نسن شوك غادي نهضرن انفا تيمسلاينا كلين الايطاليان شي طوح وكان برا عليا دونس كيما كنت داخل من لا كونكلوزيون الشغل دارني ذاك واحد دام الزاد قرض ايميل باستان وي لاكورس شكرا ثينات جوزينات لاكورس فاست فاسون سي ان كابيل فايني داير يعني شكرا مي داير ما تمقل كل سميش لي غران اكتور كوميديان اي اكتريس هو كنت تتولى توجور لي اسبانيول لي ايطاليان لي كورس لا سارديني سي دي ميديتيرانيان تسمشافين دي فاسيان سي دي كابيل طاهر كي قرا جميله ايتون دايره لا دايره كي قرا اني با بيربيروفون تمسلينا انا ثمازيغ ناطق قبايلي ناطق شاويت جو لي فيزيتي زريعت سيد ا دو ريبريز ف شو تسرد طاهر قبايليت وكان خاص نقسم تاعكم يعني دو كيدي سوين تدويلت تسوقيت سي لا تراديكسيون انستونتاني نسخال تاروميث ميديتيرا وناديو ما يارو يسهل يعني وارو كان تمسا ليكريتور فونيتيك ميم با اون اكريتور اورتوغرافيك زعما خدمه ساك يجارضن نتوقنا زلود فوكاريني غادي ناوم دا كلنا حكيمه فاولني بلوريال اسوث ثوغت الطاقه استوقث ايوي استوقث بوال ما كادين ثورة استوقث بوال اسوغث ديما والو خاصك يتوقف يسعى لسان سكون ما ديني يضل يتوقف الزورية وين يشوف يوف يتوقف وي فيك كش تفهم الضحك كيما شوف غاديني اما كان ديجا دي قبايليت ما دينا هو البلوريال يسعى بليزيور سينونيم خليه مسلاين هو يتقرا مثوقت سنكتوقت كي جامي سلي غاس تنقرا الجهنة ثوقت بوال اما كي غادي سينيولوجيزم كون يقرا الطاقة بوال صافي ما كاين يون تمازيغ تنكون تبنا شحال لي سينونيم باكينيون وكون ما تموقل الديكسيونير يدير كين ووال يقعد مثلا الصغار سين ووال ولكن كون اسمي يدنكر نبدا امسلاين تقبايلي شحال يمسلاين نسعه ساكيد نقار اسمين سوتر تمازيغ تنسوتر تمسلايت مزوره ماشي تمسلايت قدليسن Raïs, c'est le vieillard qui s'exprime en français, interlocuteur des chefs militaires dans le film. الله ما شاف لاس اللي قد عاود هذا هو اللي غساروني هاد خدميد اوغور رايس يعني ثريت لا تساويل روح اسمي سال يوتيوب دين كرا دينا ديالي اشو ديورا سفيان سعال الور ما دي اسم ازولك في اللون لا ميتيو دو لا راديو قارند تمبيراتور تيف سنيوين ويسمى الصح اولا قلت في شحال في لاسيد قرار ناس تيس فنجتين تيف سنيوين قرن ديال تيس دارين وقيسي نورما ديال تيف سنيوين دوغري سيلسيوس وي سداو تيف سنيوين ترى ما كاديني اشحال لا تمبيراتور دوغري سيلسيوس شكرا دا قيت ورا نقول هذاك الشماندو موزمير غارة تيف سنيوين اسوفيان دوغري سيليسيوس ماشي تمبيراتور خاطر تيف سنيوين الحامو سي فري ميم تيف سنيوين تصموضي هكا انا خاطي تمبيراتور ديال الحال باس الحال الا هو كاع مشي كاع الحال تقال راه مشي لاواس صافي نسيا دنكس اوال دكواس
ثيف سنيوين قيت ثيسي ام ولا كي داير تقصراك زقليون من داك اليوسف سكا كثيرة خاسوثا انا خاسوثا وتنقرا نكوني نقرا تيزيوين تيزيا اون جينيراسيون قال ثيسي سي كوش ثيسي داير تيف سنيوين كذا ولي انديلا 753 لا كورس كونتر لا مونتر هادو كنروحو تو سويت هذا كيم دغيسو مادي اشو ديماركي ما جلس عوال تمبيراتور اكي قال تذللت تمبيراتور تذللت ثمثغث ثم ديرا ثم دغيسو مادي ودي ديسلن انت ذا نفوسي ديالي بي ميسناك يكاداك ويخدم ناديم ولا شمكان ورجاله دايما يهدر مثلا رحت كان جوجل لا بلوتو اليوتيوب يسعى توت اون شين يستقبل عليه تهضر من كان كيتش صافي تمبيراتور ثمثغت باس دو تمبيراتور اسيدر انتزغلت صافي سخن تزغلت بالي لا تمبيراتور دوم تزالت باس تمبيراتور تزغلت ايوا شو ولا شاك تصمودي داكينا ما تصب مالك سوزغال تصمودي أمي قارن لا لوميير ناناك لا لوميير اي لا نوي ناك لا نوي ريالمون نيكزيست با dans la pénombre أم كيس قارناك ناك سي لابسونس دو لا لوميير ما دير لي طلام تسافات يولاش شوت دو تمبيراتور أغلوي انتزلت ذا زال دايكي كلان وسوفي غالي خفيس طاهر أمزة dans le film سي مصطفى كاتب داكور مصطفى كاتب شفيغاس داير شو كاين الفيلم اكيد انت الطبيب نعم كي توران ناس دي وي صافي تيف سنين وين تيسنن تيصدارين بون قريت ديال كوي قريت طرشتين لي مارش تصدارت كان اباطون رومبو وعار انت دافض جميلة il peut peupler aux alentours de 30 000 habitants واقي ثورة غادي دينا العاشور سي بوعنداس أثن داير يزدا أزولا كوي مزدا نسطيف أسطاف سيتيفيس جميلة أتكواز العودة في مغرب جميلة il peut peupler aux alentours de 30 إيوا شو 30 000 habitants دروس كنت في ماش بغادي ندق عاشور 30 000 habitants خلا صافي اماكن يمزدغ ولا شدينا تودرين ولا شاك لي سيتي الور اتفكر لي كومونتير الثيل اللي تمازيغت ازول فلاون ثدرت الشفروت اندان زكا الشفروت فكاغد عندها تستوفيض روح على جوجل مابس مديني الو كان الثيل اللي تمازيغت راك تقارن راك قاره تدرت عند الشبروت سنتا يدزكا هكا ديجا ولا جوز غاما قلا ذا الشي بغا ادين يونس تيزيميث لا كي قال ميتافور في ماري واش دير اولاكي لا ميتافور ثانيه سونيد سي لا فان دو كور يفوك هكا سميلا دي غوردان الفرح ماد سوني ثرولا ثزله هاونا تنميرت ودي دنيدنا غير درتي ديت دون ماشي على ملي كنيت ولاد رمضان ياه صافي هي الذي بدال انتملي الجمعه ماشي الجمعه السبت في 12 كيض ولا هو كيغديو الله اما غير غاونتي ناك اميران تذويلت ناك بزاف يروح يض ياك عاصم كي تمازيغ الحال رمضان هكا لا جو سوي با داكور مي دايم يفرس سوقين زا السلعه سي فري دابيتود انك شي تساوي الكونجي رمضان ني غاسو تساوي غا ناس نتساوي الكونجي كون فيديو مي هكا صافي سامدي 12 لحد الاثنين في الوحده الصباح ميتصن ومن ذي صغارا وقيد مناد حركات متربعتني تعاود غاش ندبزه اتاني اللي نون قيمه ذي ثلويث وذاك يغديوران الله شو غادي هذاكي لا سين دو بني دولا ديبون دو جميله دو بني غودا ايا نكمل امس لاوني ساعتي كتيبه كرانا ذا قسطنطيسيست تنمرت عليه
تنميرت على رمضان لكن ناولينا بصحة رمضان نون. نور الدين تنميرت على كونسول تكنيك قيم ذي تلويث ارتوفات من هذا قلت واش تاقي خدميت تاجر ولا السلتاز ديواني دي قيمه ديس هادين في السواد يشبحنا يشمت بودنيس للسغوال تبغى مسلم تخسر انت قرنا استكرة ولا تبدا نفسها في بينهم في ناس انت باس والكواس